الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين يا رسول الصلاة والسلام عليك يا نصير الهدى يا خير خلق الصلاة والسلام عليك يا نصير الحق يا رسول الصلاة والسلام عليك يا من أسرى بك المهيمن ليلا يا من أسرى بك المهيمن ليلا للكمال وتفضلت بالصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام وإن يا